السنة هذه بنقدر نقول انه افضل من السنة اللي فاتت، لانه السنة اللي فاتت زي ما الكل بيعرف كانت الناس منقسمة ما بين الجنوب والشمال بفعل اقصاء الاحتلال الاسرائيلي اللي قسم غزة قسمين. السنة هذه نوعا ما حيكون افضل لانه الناس رجعت لبيوتها المدمرة ورجعت لحالتها نوعا ما افضل من السنة اللي فاتت. رمضان اللي فات برضو كان احنا في الحرب، ومش بس معاناة الحرب، كان عندنا اللي هو نزوح. أنا كنت نازحة في الجنوب، وكان رمضان للأمانة إنه سيء جدا على الشعب الفلسطيني كله. وإن شاء الله يا رب بنتأمل في السنوات الجاية رمضان الجاي يكون أحسن وأحسن، وهالظروف تتحسن ونخلص من معاناة الحرب الطويلة يا رب. يكفي شعورك بالسلام بالأمان إنك أنت طالع، صح بلد مدمر وصح حالة تعبانة جدا، لكن شعورك إنه توقف القصف والقتل وعداد الموتى هذا لحاله برضه بديك إنه العام هذا أفضل من العام اللي فات. مأساة بمعنى الكلمة، يعني وضع صعب جدا على الناس، حياة صعبة، معيشة صعبة، أغلب الناس بيوتها انهدت، في ناس مش قادرة تجيب مونة رمضان لشهر الفضيل هذا، بالعكس أملنا بالله كبير، ربنا ما بنسى حدا من فضله. أغلب الناس ميتة تعبانة مش قادرة توفر، والمساعدات هذه اللي بتيجي ما بتيجي للجميع. أنا واحد من الناس ما جتنيش مرة واحدة، أنا إلي 25 يوم اليوم جاي من الجنوب، مرة واحدة جتني، وسجلنا وعملنا على كل روابط، اللي بدهم إياه بعطوه، اللي بدهم إياه بقيموا اسمه بحط. وضع صعب يعني. قديش هذا؟ هذا المفروض السوق يكون العالم فوق بعض في اليوم هذا، يوم احنا الوقفه الكبيره، يعني بكره بده يصبح رمضان، كانت العالم هذه في الساعه هذه انا ما اقدرش اقف ابيع ولا اشتري، انا ما اقدرش اكلمك ولا اكلم الثاني ولا الثاني. اليوم الدنيا صعبه، اختلفت كليا، الوضع صعب جدا.